اتكلمنا في مقطع خاص عن الرصد والموانع، واتكلمنا في المقطع التاني عن بعض إشارات الكنوز، والمقطعين أنا بعتبرهم مقدمة وبعتذر لو المقدمة طويلة. والنهاردة بإذن الله هنتعلم بعض الإشارات والعلامات اللي عن طريقها تقدر تحدد أماكن الكنوز والدفائن، سواء الكنوز الموجودة تحت المنزل، وأهم العلامات الموجودة في التربة، وطريقة تحديد الأماكن المناسبة للبحث والتنقيب. فدعونا نبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم ونستكمل علامات الحضارات القديمة. وأول العلامات هي الماء، فقيام الحضارات مرتبط بوجود الماء، سواء كان على شكل أنهار أو آبار أو عيون. وكما قال العلماء إننا نعيش فوق الحضارات القديمة، ولكن السؤال هنا: هل نحن نعيش فوق منطقة كان يستخدمها القدماء كمنطقة للسكن أم منطقة للدفائن؟ فالقدماء يا سادة لم يبهروا العالم فقط بتحنيط الجثث، ولكن أبهروهم بطريقة تحديد الأماكن المناسبة للدفائن. وهذه الأماكن كانوا يشددون على اتجاهات مدافنهم، فهي الحياة الأخرى لديهم، ويقوم بتحديدها الكهنة بعناية باستخدام أداة تسمى بالميزان الشمسي. والآن إذا كنت تعيش في أماكن قريبة من تواجد الحضارات القديمة، وقام أحد من جيرانك أو أهل المنطقة التي تسكن فيها باستخراج دفين، فتأكد أنك تعيش في منطقة مدفنية هامة. وإذا كنت بعيد عن مناطق الدفائن وتريد تحديد مناطق الدفائن، فعليك بالاتجاه. والاتجاه هو اتجاه الغرب، فهذا الاتجاه المقدس لدى القدماء كالفراعنة. وإذا وجدت الأرض مرتفعة عن مستواها في هذا الاتجاه، فاعلم إنه أنسب الأماكن للبحث والتنقيب، ودائما يتم تحديد مكان الباب بنفس الاتجاه، فالاتجاه شيء مقدس لديهم. وإذا كنت تبحث عن الكنوز الرومانية الوثنية، وهم يقدسون الشمس واتخذوا مدافنهم باتجاه مشرق الشمس، وكذلك اليهود يتخذون القدس اتجاها مقدسا لدفائنهم. فكل حضارة ولها مقدساتها واتجاهاتها تتجه إليها إنما وجدت في أقطار الأرض، لكن علينا مراعاة اختلاف الاتجاه من بلد لآخر. ثانيا التربة، الكثير عندما يقومون بالحفر بغرض الزراعة أو بناء المنزل يقابله أثناء الحفر كسر الفخار، وكسر الفخار إشارة لا يستهان بها أبدا، لأنها كانت تستخدم كطبقة مع الحصى والفحم حول الحصن الحصين المسمى بطينة الحكماء، لحفظ ما بداخلها من الرطوبة والتلف. فلذلك لا يجب إهمال إشارة كسر الفخار، خاصة إنه لا يوجد أعماق معينة للدفين. فمثلا تم اكتشاف كنوز على بعد أمتار بسيطة بمناطق معينة، وهذا لا يعني إن كل الدفائن على نفس المستوى، وافهم كلامي جيدا. إشارة الكنوز التي تكون تحت المنزل، وأول إشارة أهتم بها وهي الرؤية، أن ترى الكنوز أو من يقدمها لك مناما، فهي من أول العلامات التي تحدثنا عنها من قبل في أحد المقاطع. ويجب علينا التأكد من الرؤية وعمل استخارة، وقدمنا الطريقة بنفس المقطع بإمكانكم مشاهدتها من خلال الرابط الآتي. بعض الإخوة يشتكي من أعراض تغيرات نفسية عند تغير المسكن، كما أوضحت الأخت الكريمة برسالتها، وهي رسالة مهمة من أخت تعاني من مشاكل صحية ونفسية هي وأولادها، بالإضافة إلى خلافات مستمرة بينها وبين زوجها منذ انتقالها إلى المنزل الجديد كما هي وصفت. وتقول إنها أتت بمشايخ كثيرين ومعالجين بالقرآن في المنزل، قالوا إن بالبيت سحر، ولكن كل الشيوخ فشلوا في إبطاله، والحالة ازدادت سوء لدرجة إنها وأولادها بدأوا بمشاهدة خيالات وتوعد وتهديد يلاحقهم بأحلامهم، حتى أتى آخر شيخ وقال بالبيت كنز مرصود من الجن. والآن هي لم تعد تعلم من تصدق ومن تكذب. اعلمي أختي أكرمك الله، من قال إن ببيتك سحر لم يكذب، لأن ليس كل كشف يستطيع كشف الدفائن،
وليس كل دعوة أو خدام تستطيع التعامل مع الدفائن. إن أشهر دعوة روحانية في علم الكنوز والدفائن لا يحضر خدامها في الكنوز المرصودة، وخاصة الرصد الفرعوني، وهذا ما جربناه مرارا. فبعض الطقوس التي كانت تقدم للرصد، خاصة الرصد الدموي والرصد الفلكي، تشبه طقوس السحر، فتجد انعكاسات واضحة على جميع من في المنزل. فالطاقة السلبية لها تأثير سيء على كل من حولها، سواء نبات أو حيوان أو إنسان، كموت الحيوانات والطيور في المكان فجأة، ظهور حشرات غريبة في بعض الأوقات لا تستطيع الإمساك بها، عدم القدرة على الراحة والنوم في المكان، ارتفاع جزء من الأرض وانخفاضه بشكل مستمر. إذا كانت أرض زراعية فتجدها مرقعة لا تصلح للزراعة. أغلب سكان هذه الأماكن يكون عندهم مس من المكان، هذا طبعا من علامات الكنوز المرصودة. والرصد لا يكون إلا على كنز ثمين، فقد تحفر بالصدفة وتجد كنز، ولكنه كنز فقير لا يأتي إلا بآلاف الدولارات، ولكن دائما الرصد دال على الكنز الثمين، وهو يستحق التحلي بالصبر والعمل عليه بكل قوة، فعسى الله أن يجعله خيرا وعوضا على ما فات من عسر. ولكل باحث وساعي وراء الرزق من فاكهة الأرض، وهو سعي محمود ومشروع، فلا أنت تنهب تسرق، ولا تقطع طريق أحد، ولا تتعدى على مال أحد، بل تسعى بالحلال، وكلك توكل وأمل في رحمة الله، لعل يوما ما يغنيك سبحانه وتعالى من واسع فضله وجزيل عطائه. وإن شاء الله تعالى نلتقي بكم على خير في مقطع جديد خالص. تحياتي أخوكم وأقلكم علما وأدبا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.